السلام عليكم، مساكم الله بالخير. الأطفال والشخير، الموضوع هذا تطرقنا له كثيرا ولأهميته حتكلم فيه مرة ثانية. الأطفال خصوصا في سن ما قبل المدرسة لما يكون عندهم شخير، وخصوصا الشخير اللي يكون يعني معظم ليالي الأسبوع، يعني 4 ليالي وعليها وأكثر، وخصوصا لما يكون الطفل يفتح فمه أثناء التنفس أو بيرفع رقبته للأعلى أثناء النوم. هذه العلامات مؤشرات على أنه اللحمية أو اللوز أو اللحمية واللوز متواجدة في مجرى التنفس العلوي وبشكل كبير، ومعاملة تسكير للمجرى بشكل واضح. هذا اللي بيخلي الطفل يتنفس بهذه الطريقة وبهذه الوضعية وبهذا الصوت اللي هو الشخير. طبعا السؤال الكبير هو هل نشيل اللحمية واللوز ولا لا؟ ليش ما نخليها؟ اللوز مهمة، اللحمية مهمة للمناعة. كل هذه الأسئلة وهذه الاستفسارات تصلني في العيادة، وللأسف كثير من الناس يعتقدوا أن اللحمية في هذه الحالة ضرورية ولا ينصحون بشيلة اللحمية أو اللوز أو الاثنين معا، بينما الطفل يعاني وهو يطلب المساعدة أثناء النوم بهذا الصوت وبهذه الوضعية، رفع الرأس وفتح الفم، يعني أن هناك في اختناق أثناء النوم. والشخير بوجه عام ليس طبيعي، يعني ما في حاجة اسمه شخير طبيعي متعودين عليه، أبوه عنده نفس الشيء. لا، الأطفال وضعهم يختلف تماما. الأطفال في مرحلة نمو، والنمو يحتاج النوم، وليس فقط نوم، نحتاج نوم بجودة معينة بكمية معينة، وألا يكون هناك شخير وألا يكون هناك انقطاع في التنفس أثناء النوم، لأنه تقطع النفس أثناء النوم معناته فيه مشاكل في الأكسجين ونقص الأكسجين بكميات بسيطة قد تؤدي إلى إيذاء الطفل. والأذية هنا لا تأتي بشكل إعاقة لا سمح الله، ولكن تأتي بشكل تأثير على المستوى البعيد والمدى البعيد من ناحية النمو السلوكي والنمو الذهني والإدراكي وأيضا الاستيعابي. تلاقي الطفل عنده فرط من الحركة، عنده صعوبة في التعلم خصوصا في حفظ واسترجاع المواد المحفوظة، وأيضا تلاقي الطفل المزاجية عنده غير طبيعية، متقلب المزاج، مرة سعيد ومرة تعيس ومرة مبسوط ومرة متنكد، تلاقيها نسميها swinging of mood أو يعني تغيير مزاجية الطفل. كذلك يؤدي هذا إلى تكرار التهابات الحلق، لأن الطفل بيفتح فمه أثناء النوم ويدخل الهواء عن طريق النوم عن طريق الفم، وبالتالي يصير جفاف وبالتالي التهابات، مما يؤدي إلى أيضا مشاكل في نمو الفك السفلي أو العلوي، وأيضا مشاكل في الأسنان، وأيضا يؤدي إلى التهابات يعني فيروسية أو فطرية في داخل الفم. اليوم مثلا أنا شفت